كتبغيني؟ كنبغيك كما كيبغي السيسي مصر، كنبغيك كما كيبغي جلالة الملك نصره الله الشعب ديالو والمغرب الوطن ديالو. شكرا. كنبغيك كما كيبغي روميو جولييت، كما كيبغي قيس ليلى. OK، حلمتي بيا؟ واحد عاود لي الدرجة الحلمة. جنونيه. عاود لي الحلمة اللي الحلمة حلمتي. حلمت بك، الحلمة حلمت بها ورا الفجر، صليت الفجر بفوقيه ونعست. وصلت ديك 7 الصباح، l'appel كتجي مع 9 شويه، انت كنحلم بك بحال هكا انا وياك في مراكش في واحد l'hôtel، وضاربت بعدا مع مول l'hôtel، قلت لي كيفاش راه وهبي قال لينا غا بلا ورق ديال الزواج، قال لي بلا جوج chambres، وانت عارفنا غنتلاقاو في chambre وحده، وانتي ساكته. قلت لي بعدا كاين glaçons، كاين البيره ديال تركيا، كاين العباد، قال لي كاين كل شيء. تيجي انا كنت جايب شي من الورقه. مشينا دخلنا لل chambre، يلا دخلنا بدينا بحال شي من الورقة كنشربوا شوية بحال هكا، راه عارفه فهمتي. ناضت صافي بحال هكا، انا بديت كنحط بحال هكا في هذا، بقيت لابسه كرافطه وتقاشر، كنقول لك انا وتكديري ليا ايه انا مول السوارت وما يدور السوارت، قال لك كاع هاد l'appel اللي حدا صاحبو ناعس يفيقو، وفقت. هذه هي الحاجة اللي بقات زوينة عندي. شحال من مرة تفكرتك بها. تفكرتيني؟ شحال من مرة تما في الحبس. انا كنت ديما كنتفكرك فاش ما كنتيش. واش غنقول لك انا، تفكريني منين نكون. لا والله العظيم كيميطا، انت في الكوكبه الاولى. راه غيزلان في اخبارك جات عندي قالت لي راه غنتزوج، قلت لها سيري.